Hi everyone، أنا جوانا، عمري 20 سنة، ساكنة بولاية ميشيغان. جيت لهون مشان ندرس بالجامعة، عم بدرس نيوتريشن فود ساينس وصار لي بهالبلد سنتين. اسمي آلاء أشرف وعندي 21 سنة في كلية آداب لغة إنجليزية. هاي جايز، اسمي رنيم، عمري 20 سنة وأنا من سوريا وحاليا عايشة بألمانيا. حلمي كتير إني بيوم من الأيام زور إسبانيا، بس حلمي الأكبر إنه أسافر على كل بلدان العالم. انتقلت كتير بالسنين اللي فاتت، حسيت إنه السفر جزء كتير مهم بحياتي، وإنه شغلة هي كتير حلوة، تتعلمي منها شغلات حلوة وسيئة، وبتشوفي ثقافات مختلفة تماماً عن ثقافاتك. فالسفر كتير حلو لوين ما كان، سواء بلد أحلى من بلدك أو مو أحلى من بلدك. أبو ظبي هو مكان عشت فيه 13 سنة من حياتي وفيه معظم ذكرياتي. مشيت من غير ما أودع المكان ده، عشان كده عايزة أروحه تاني. اخترت اليونان لأنه هي البلد اللي ولدت وكبرت وتربيت فيها لمدة 7 سنين. تحقيق الأهداف وتجربة أشياء جديدة ليس سهلاً على أي شخص. كثير عالم خاصة طلاب مرحلة الثانوي ببلشوا فعلا يتحمسوا لمرحلة الجامعة، خاصة مرحلة الجامعة الطالب عنده حرية أكثر واستقلالية أكثر، بداية بالقرار اللي بده يعمله لأي فرع بده يدخله، ونهاية بالقرارات المتتالية اللي بتجيك على مدار السنين الجامعية. إحدى قراراتي كانت إنه أنا أسافر وأبدأ مشواري بولاية ميشيغان وأسكن مع رفقاتي. العيشة الواحد مع رفقاته كتير شغلة مختلفة وتجربة كتير حلوة، وبتمنى كل شخص يجربها. في نفس الوقت مانا سهلة، كتير عالم بتفكر إنه هي شغلة سهلة و it's fun and like you know young and reckless كذا، بس هي فعلا ما فيكي تكوني هيك. المسؤولية بتزيد على كل شخص لما بيسكن لحاله أو بيسكن بدون أهله أو بعيد عن أهله. بداية بكل يوم بتبلشي فيه، مثلا إذا عندك مثلا دوام الصبح، إذا فقتي الصبح لحالك okay you're good, you go through your day كله تمام. بس إذا ما فقتي بيتعطل يومك كله. فبالأول أصغر قرار هو إن أنتي حتقدري تصحي لحالك الصبح ولا لا. مثلا الأكل كنت متعودة إنه أرجع على البيت، أنا خلص دوامي مثلا المدرسة أرجع على البيت أنا خلص خلصت مسؤوليتي برا البيت. يعني البيت كان الراحة بالنسبة لي، الأكل جاهز، غرفتي مرتبة، يعني ما عندي شي أعمله. أما هون رجع على البيت هي بداية تفكير شو بدي آكل، عندي غسيل ولا لا، عندي تلفونات تقضية، إذا في شي عطلان بالبيت لازم أنتي تصلحي، ما بيتصلح لحاله. like basically قرارات تنظيم البيت ممكن تفكريها شغلة صغيرة بس هي شغلة كتير كبيرة وبياخد وقت كتير من يومك. بس بنفس الوقت it's fun, I love it. تبني شخصيتك أكثر، تخليكي تصنعي قرارات إذا ما كنتي تفكري فيه أو ما كنتي تعتبريها هي شغلة مهمة. والعيشة مع رفقات كثير حلوة. I live with 2 roommates كانوا أصحابي بسوريا وتلاقينا فيهم هون. كثير حلو إنه بندرس سوا، بننام سوا، لما يكون عنا امتحانات نتكركب سوا هيك، so it's fun، مشاويرنا كلها سوا وكذا. وبالأخير بتحسي إنه أنتي شخص أوعى، شخص قادر إنه يوقف يقول إيه على شيء أو يقول لا على شغلة، لأنه بالأخير ما فيك تسألي بدك تعملي لأي حدا. مثلا بتذكر أول ما انتقلت لهون كنت كثير مثلا أسأل ماما شو ألبس، شو أعمل، شو آكل، شو أشتري، شو كذا. $3.29 credits 50 cents. If you have your shopper's card, scan it now. يوم الاثنين عندي volunteering بالمشفى. هذا الvolunteering بالمشفى اسمه بوما Hospital. هي it's literally across the street from my apartment، فهي كتير قريبة. بعملها كل يوم اثنين من الساعة 10 للساعة 2. what I do basically اللي هو
رعاية معنوية للبيشنت للعائلة تبعيته، منحكيهم، منشوف إذا لازمهم شي، منساعدهم، منجيبلهم أي شي محتاجينه، سواء شي بيتعلق المريض أو شي بيتعلق بالعائلة تبعيته. صار لي مباشرة بهالعمل حوالي 3 أسابيع تقريبا. بالمشفى إلى حوالي 5 فروع بميشيغان. أنا فرعي اسمه بوما هوسبيتال رويال اوك. الاتموسفير تبع المشفى كتير حلو. for some reason توقعت إن المشفى حتكون like crazy و spontaneous ودايما يعني busy بس حسيت الموضوع كتير أهدى وكتير رايق، فكتير مبسوطة بالشغل. So the process is you apply, you get an interview, you get accepted, you go through vaccination process. هو بيتأكد إنه أنت صحيا كويسة فيك تكوني بمشفى مشان ما تنعدي من أمراض اللي رح تكون هناك وما تعدي اللي حواليكي. So let's see how it is. قد تفعلها لنفسك أو قد تفعلها لأنك تريد أن تشعر أنك فعلت شيئا لشخص فعل الكثير لك. والدي هو دافع من الدوافع اللي مخليني عايزة أحقق أهدافي. أنا بحب الكتابة جدا ونفسي أعمل كتاب، وعشان كده أنا شغالة على كتاب دلوقتي، غير طبعا حاجات تانية كتير أنا بحبها أو لسه هكتشفها عن نفسي. طبعا عشت بكذا بلد، منهم سوريا، اليونان، مصر. كانت آخر رحلاتي لدولة عربية هي مصر. بمصر عملت فيها الثانوية العامة، كانت أبدا مو سهلة. وحاليا أنا هلأ بألمانيا، جيت على ألمانيا عشان أكفي طريقي وحلمي من ناحية الدراسة. الصدمة كانت كبيرة في البداية لما عرفت إنه شهاداتي الثانوية اللي عملتها في مصر مو معترف فيها بألمانيا. طبعا في البداية كان الوضع جدا سيء بالنسبة إلي، كان في دايما أفكار سلبية وإنه كيف رح أقدر أكمل وأنا خلاص رح أوقف، هذا هو طريقي، وإنه حاشتغل أي شيء ممكن. بس بعدين الإيجابية اللي فيه والحافز القوي اللي انبنى معي من أنا وصغيرة، لا يا رنيم، لازم تكملي حتى لو كان الطريق حيطول علي، لازم الواحد يكمل. وما تنسوا أبدا إنه الأفكار الإيجابية هي اللي حتوصلك للحلم اللي أنت بتحلمه. حاليا أنا بعيد الثانوية العامة هون ومبسوطة من اللي عم بعمله، رغم إنه طول الطريق مثل ما قلت قبل، بس غير استفدت منه كتير. إنه أخذت لغة جديدة، ومو مين ما كان بيقدر يوصل للمرحلة اللي الحمد لله أنا وصلت لها هلأ خلال 2 بس. داخلة مع كلاس أكيد كله ألماني. طبعا مو سهل أبدا التعامل، بس أنت في راسك حلم، خلاص أنا في طريق أنا ماسكته قدامي حأوصل له بالتفكير الإيجابي. بحكي كلم نفسك، معنى ممكن حتحس نفسك إنه أنت مجنون بعض الأحيان، بس مو مشكلة، هذا أبدا مو معناته جنان، هذا حيحفزك ويقويك أكتر إنك تكمل وتكفي طريقك للحلم اللي بدك إياه أنت. كأنك تسافر داخلك أنت عن طريق التجارب التي تمر بها في حياتك. ما في شيء أبدا بالحياة مستحيل. You can do it.